لا لا، شوف، حاول برك تجيب وتجيب وقت العشاء، وقت العشاء هاي رانا نستناو فيك، مادام البنات الاولين. هاي هاي صح يا وانت. بسم الله، توكلت على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. صباح الخير، شراكم؟ إن شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بالمشتركين والمشتركات الجدد نتاوعي، نقول لهم نورتوا القناة، أهلا وسهلا بكم. وما ننساش المشتركات والمشتركين الأوفياء نتاوعي، نقول لهم منورين القناة كالعادة. سموا بسم الله ونبدأ. شوفوا شاكم تشوفوا دوكا هذه، راكم تقولوا شني هذه؟ شوفوا هذه العطرية، هذه العطرية normalement هنايا في مسيلة، صحاب مسيلة يعرفوها، spécial للمرأة النافس ولا للمرأة اللي تكون مطيشة ال bébé، فهمتوا؟ voilà، كما راكم تشوفوا هذه العطرية مخلطة من كل، فيها فوائد عظيمة للبطن. voilà، كما راكم تشوفوا، نسمو بسم الله ونبداو. شوفوا، فيها الهرماس، فيها البصلة بزاف، ثوم، فيها الدجاج، فيها اللحم، فيها الغرس، فيها الحمص، الحبوب أكل، فيها العدس، الحبوب أكل، اللحوم، الهرماس والغرس وكلش. كما راكم تشوفوا، أول حاجة هنايا ماما كانت دير فيها، أول حاجة حطت حمص، حطت فول يابس، حطت دجاج، حطت تحط عدس، لحم. voilà، هذه العطرية عبارة عن أعشاب مخلطة متنوعة مفيدة جدا للجسم وللبطن وللمرأة النافس بصفة خاصة. عفوا، كما راكم تشوفوا هنا، أنا كلينا بالثوم، وهنا كما تشوفوا الهرماس كيفاه. وشوفوا هنا كنا حطينا اللحم وحطينا الدجاج وحطينا الحمص والعدس والفول والثوم، الثوم يتحط هكذا. هذه العطرية، شوفوا الحمص، من وقت من زمان، من بكري خلاص كانوا يديروها الأمهات، كل ما تنفس عندهم وحدة تلقوها كما راكم تشوفوا هكذا بالكيكوطة الكبيرة وتمد للناس اللي تعرفهم. voilà، كان درت لها كزبر، كان درت لها ملح، فلفل أحمر، فلفل حار وفلفل حمار، طماطيش تاع باطا وملح كما شفتوا. voilà، كندير كما راكم تشوفوا هكذا، ودرت شوية زيت وحطتها تكتك في النار، ومن بعد سقاتها بميها سخونة. على باليش الولايات الاخرين يديروها ولا لا لا، mais احنا نقولوا لها عطريه بني مسيل. كان يشوفوا الفيديو يعرفها، وكان اي وحده تشوف الفيديو ماهيش من مسيله تعلق لي تقول لي est-ce que يديروها هما ثاني ولا لا لا. كما راكم تشوفوا هنايا، ومن بعد تسكر عليها هذه المرة الاولى la sauce حمراء تاع حبوب ولحوم، ومن بعد كنا شمخنا الهرماس، معناتها البرقوق يابس، والغرس كان منقي، كانت منقياتو خالتي موجداتو. voilà، كما راكم تشوفوا هنايا، ومن بعد ما غلات تسكر عليها كيكوطه، ومن بعد تخليها بعد ما تصفر. شوفوا هنايا كانت الهرماس تنحيلو في العظام وحطاتو. قولوا لي نتوما واش راكم ديروا، كش ما جديد، كش ما تنحالكم الجو تاع رمضان هذاك وهذاك الكسل هذاك؟ قولوا لي. شوفوا دوكا غامض عين حل عين يلحق العيد الكبير. اللهم بلغنا يا ربي، اللهم بلغنا يا ربي، واللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى من الجنة يا رب العالمين. هنا كانت بنت خالتي كانت دارت jus و jus تاع les fruits بارد ساسة. وهنا كنا في الكوزينة. حبيت نشارك معكم هذا الروتين هذا، حبيت نوري لكم حنايا في مسيله واش نديرو. والله كاين حتى بني تاع مسيله ما يديروش بزاف العطريه وما يعرفوش. حنا ملي كانت ما ربي يرحمها، جده ربي يرحمها ويغفر لها ان شاء الله ويجعل مقامها الفردوس الاعلى، ملي كانت حيه كانت حنايا حفيداتها كانت ديرها لنا. والله كان يا اما ديرها عندها يا اما تجي عند ماما وديرها. voilà، وهنايا كانت خالتي فاطمة دير في الرفيس، ايا قلت لها ديري لنا شوية رفيس. درت رفيس، رفيس عادي تاع التشيشه، رفيس وشوية jus. وشوفوا هنايا normalement كنت نصور، صورت فيديوهات واحد اخرين، mais تليفوني كما قلت لكم المرة اللي فاتت ما على باليش واش بيه، الله المستعان. voilà. هذا الرفيس وهذا ال jus كانوا واجدين. شوفوا الرفيس تاعنا هنايا كانت تدلك فيه مع الزبدة مع المارغرين، وهنايا التشيشه، هذه التشيشه نتاعنا. voilà انا خالتي دليلة قاليتها ماهيش محمرتها بزاف، حنايا بالنسبة لينا حنا نقلوها شوية حمرا على هكذا. voilà هذا الرفيس كيف راه داير. كنت شاركت معكم الفيديو تاع النفاس تاع بنت خالتي، نقولها الف مبروك ما روحت اخذت تربى في عزها نهال. كنت شاركت معكم. وهنايا رجعنا للعطريه، شوفوا الغرس والهرماس، خلطتهم ماما مع بعضهم مع بعضهم. وبعد ما تطيب، بعد ما طابوا هذوك الحبوب واللحم والدجاج وهكذا، ضافتهم حطتهم معاهم. راك تشوف حطتهم معاهم، تجي حلوة. شوفوا تجي حلوة وحاره، والحرور يكون من الفلفل ومن العطريه. هذه العطريه عبارة على توابل كما شفتوها المرة الاولى، توابل مخلطه من كلش مفيد للجسم، كلش كما نقول لكم تاكلوها. يعني ما باش كيفاش نوصفها لكم، اللي يعرفوها يفهموني. مليحة للمراة، مليحة للجسم بصفة عامة، يسرح البطن، كلش. المهم مفيدة جدا جدا جدا. مع الأسف أنا ما نحبهاش وما ناكلهاش، بصحتهم اللي كلاوها. هذه هي العطية نتاعنا تاع بني مسيل. كما قلت لكم اللي في ولاية واحدة أخرى مولفين يديروها ويعرفوها يخلوا لي تعليقاتهم يقولوا لي منين. هنايا كانت طابت العطرية تاعنا، كانت طابت الحبوب. بعد ما طابوا الحبوب واللحم والدجاج، ضفت لهم الهرماس مخلط مع الغرس، اكيد دلكتهم مع بعضهم كما شفتوا، وضافتهم مع بعضها. هذه هي العطية نتاعنا كما قلت لكم، spéciale للمرأة نافس spéciale. شوفوا كان يقول لكم spéciale مع النفس. وهنا كان زادت لها شوية كزبر، ودوكا مع الاخر دير لها بعد ما يطيب كلش وساي نضيف لها العطرية. دوكا كامل راكم كي تشوفوا الفيديو تقولوا شنو، اللي ما يعرفوش العطريه تقولوا شنو هذه العطريه. ومن بعد هنايا درت لها السكر كما قلت لكم، تجي حلوة وحاره، مزيج من الحلاوة والحرور. على باليش انا ما ذقتها مرة في حياتي، شوية برك كنت نافس في لينا شوية برك، ومن بعد ما زدتش كليتها. المهم كانت ما ربي يرحمها تقول لك كليها وارقدي واعرقي وما تشربيش الماء من وراها، ربي يرحمها ويوسع عليها. voilà داروا هنايا عطري، هذه هي العطريه تاعنا. شوفوا هنايا كان حاطينها، كانت هنا سيات شوية درتها، ومن بعد درت في الكيكوطه العطريه. شهيتكم في الجنة بالنسبة للناس اللي حبوها ويعرفوها، نقول لهم شهيتكم في الجنة. ان شاء الله اللي راهي على قريب تولد نقولها ان شاء الله ربي يعطيك وقفه سهلة وتولدي ان شاء الله وتفرحي بال bébé ولا ال bébé نتاعك. واللي مازال ما فرجش عليها ربي وما ظناتش نقولها ربي يحل حزامك ان شاء الله، وما يجي يفوتوا شهرين 3 شهور ان شاء الله تهزي الكرش انت ثاني. واللي ما عندهمش وما عندهمش ولاد نقول لهم معليش ربي يفرج ان شاء الله، كي اليوم يكون ال bébé نتاعكم في حجركم بإذن الله تعالى. هي هما يقولوا شوفوا غالبا لما ربي يرحمها كانت تقول اللي ما ظناتش كي تاكلها يسهل لها ربي باش تهز الكرش وتجيب ولاد وتظني كما احنا نقولوا بالعامية. كما راكم تشوفوا هذه العطرية نتاعنا بعد ما درنا لها العطرية، لا هذه المرقة نتاعنا بعد ما درنا لها العطرية. على باليش كيما ما باش تفهموا المقصود نتاعي ولا لا. لا كما قلت لكم اللي يعرفها يقول لي، واللي ما يعرفهاش يقول لي، واللي ما عارفين يديروها في اي ولاية يخلي لي تعليق باللي راهم هما ثاني مالفين يديروها. كانت فاتت عشوة بسم الله ما شاء الله. شوفوا كانت راح اديرها هي وماما برك، ومن بعد انا رحت هكذا على غايله هكذا، حبيت نشارك معكم الفيديو تاع نوريكم العطريه كيفاش دايرة. انا ما نحبهاش وما ناكلهاش، mais حبيت نوريها لكم. تشوفوا العطريه المسيليه كيفاش دايرة وكيفاش المراة النافس بعد ما توفى شهر، واش تاكل. لازم تاكلها وترقد وتعرق مليح، تشد العظام، تصفي الكرش، تسرح البطن تاع المرأة اللي ولدت، ولا المرأة اللي ماهيش enceinte، ماهيش بالحمل، اللي تسهل لها باش تكون بالحمل بإذن الله تعالى. بما أنه فيها توابل وفيها حوايج مفيدين بزاف للصحة. هذه هي شاركتها معكم، شاهدتكم في الجنة. على بالي راح تسألوا بزاف عليها، راح تعجبكم، واللي يعرفوها راح يقولوا بلي يعرفوها. والله العظيم حبيت نشارك معكم هذا الفيديو، بما أنه كما قلت لكم نشارك معكم كلش، surtout عند خالتي دليلة هذه. شاركت معكم بعد ما ولدت بنتها واللمة والقهوة. وهنا كنا روحنا à pied نمشوا. شوفوا واحد النسمات باردة صيفية على ربيعية، تهبل، جو بارد ومن بعد ولا برد. حبيت نشارك معكم هذه الخرجة وهذا الروتين. شهيتكم في الجنة، وتابعوا معايا للفيديو الآخر. وأنا نقول لكم أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، انتظروني في الفيديو القادم بإذن الله تعالى. ما تنسونيش بالدعاء وجام وتعليقاتكم الحلوة. أستودعكم الله مرة واحدة أخرى، الله الذي لا تضيع ودائعه. تهلاو في روحكم، باي باي.